السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ شي تعاودوا؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ديالي يلقاكم بصحة جيدة وافضل الاحوال بلا شك. تبارك الله. دابا كيما شفتوا معايا هنا التصاورات، هادو التحضيرات هنا ديال عيد الميلاد ديال بنتي، وقلت نتشارك معكم التحضيرات. صراحة ما تشاركتش معكم التفاصيل بدقة، لان كيف ما شفتوا تبارك الله يعني كانت يدي بوحديتي. كنت باغا نتشارك معكم التفاصيل، كل حاجة كي تتصوب، كل حاجة هذا، ولكن ماشي مشكل. الفيديوهات القادمة ان شاء الله باذن الله. كما شفتوا هنا انا كنت صوبت les quiches، صوبت هادوك كاوكاو، كويرات كاوكاو مجموعين بالعسل. هذه العجينة ديال les quiches، ها نتوما كتشوف، هذه ديال، سمحوا لي، هذه ديال البيتزا، العجينة ديال البيتزا كنت هنايا جمعتها. وهنايا هذه العجينة ديال les quiches، ها نتوما انا حاطه les moules، يلا غادي ندهنهم. وكيف ما كتشوفوا العجينة ديال les quiches من بعد ما بسبستها بيديا، شتيوا كي تتجي بالزبيده. انا كنت جمعتها ودرتها في كيس بلاستيكي باش نحشيها في الثلاجة تشد راسها واحد الساعة ديال المكانة. وهنا دزت عاود قطعت البيتزا ديالي، ودرت لها نص طياب كيف ما كتعرفوا، درت لها نص طياب. انا هادشي صوبته بالليل. هنا كيف ما كتشوفوا عندي هادشي اللي انا تنخلط، هادو القوام ديال، عفوا، ديال دونات. انتم غتشوفوا معايا التصويره دابا ان شاء الله باذن الله. غادي نخلي لكم من بعد غنشارك معكم كل حاجة، غندير لكم فيديو مخصص لكل حاجة. دونات بطريقة جد سهلة وكيطلع ناجح 100%، وغادي يعجبكم وتعتمدوه دائما لوليداتكم. انا ولادي كيحماقوا عليه والله، لو تيجي غزال تيحط كمية كثيرة. انا هنا راه العجينة بقات ليا بزاف، صافي ما كملتهاش، خليتها في الثلاجة، جمعتها ورديتها للثلاجه. وكان هذا هو عيد الميلاد ديالي هنايا، قبلوا عليا وحطيت لكم الفيديوهات هنا ما مرتباش، انا حطيت لكم من هنا ومن هنا باش تشوفوا. ونتمنى la vidéo ديالي يعجبكم، وبارطاجيو معايا الفيديو لا عطاكم السر، وما تبخلوش عليا من التعليقات ديالكم. الله يجازيكم بخير، وان شاء الله غنشارك معكم كل شيء بالتفاصيل فيديوهات اخرى ان شاء الله. وشكرا.